يسعد أوقاتكم. بيسعدنا من خلال شركتنا ميلينيوم إنشاءاتي غير مقول إنه نصور لكم فيلا معروضة للبيع. هيدي الفيلا متواجدة بمنطقة باليك دوزو، يلي هي عبارة عن 5 غرف وصالون وعبارة عن 3 أدوار. الدور الأول يلي نحن فيه هو عبارة عن فسحة خارجية، ومن ثم صالون واسع مثل ما لكم شايفين، ومطبخ كبير. بالإضافة لغرفة صغيرة خاصة للغسالة وأمور تنظيف الثياب. الدور الثاني هو عبارة عن 3 غرف وحمامين، والغرف مثل ما لكم شايفين غرف واسعة وكبيرة. لما ننتقل على الدور الثالث هو عبارة عن غرفتين وحمام، وبضم ايضا تراس واسع وحلو. هيدا التراس اطلالة على البحر وبيعطي شعور بالارتياح. بتمنى انه تعجبكم. يلي حابب يتواصل معنا فهو من خلال الارقام يلي راح تظهر، وشكرا كتير لكم.